السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد من دورة صناعة تطبيقات الأندرويد والآيفون باستخدام فلاتر. إن شاء الله في الفيديو ده هنتكلم إزاي نغير أيقونة التطبيق. يعني على سبيل المثال آدي تطبيق الكالكوليتور، فلو جينا دلوقتي شفنا شكل الأيقونة واسم التطبيق على الإيميليتور، هنلاقي إن دي أيقونة التطبيق، الأيقونة الخاصة بفلاتر. فطبعا من المفترض ان احنا نعمل ايقونه مناسبه للتطبيق، يعني مثلا نعمل شكل كالكوليتور. فده اول شيء هنتعلمه في فيديو النهارده. وكمان هنلاحظ ان اسم التطبيق مكتوب untitled، فلازم طبعا نختار اسم للتطبيق مميز على حسب الوظيفه اللي بيأديها التطبيق. اول خطوه هنعملها دلوقتي ان احنا نغير ايقونه التطبيق. وخلي بالك في حاجه مهمه جدا لازم تفهمها، ان احنا لما بنيجي نكتب الكود بنكتب الكود مره واحده للتطبيقين اللي هنصدرهم من خلال فلاتر، سواء تطبيق الاندرويد او تطبيق الاي او اس. لكن في حالة ان انا عايز اغير الايقونة لازم هغير الايقونة مرتين، مرة للاندرويد ومرة للاي او اس. يبقى انا دلوقتي عايز اعمل ايقونة للاندرويد وايقونة للاي او اس، فطبعا في اكتر من طريقة لتغيير ايقونة التطبيق، وانا النهاردة هشرح احد الطرق اللي انا شايف ان هي ابسط طريقة لتغيير ايقونة التطبيق، اللي هي من خلال موقع app-icon.co. ومن خلال موقع app-icon.co هتدرج صورة أبعادها 1024 في 1024. فأنا مجهز صورة للتطبيق هسحبها داخل الموقع، ولنفرض إن دي الأيقونة اللي أنا اخترتها. بعد كده هختار نوعية الأجهزة، أنا هختار أيفون وأندرويد فقط. يعني هشيل كل علامات الصح وأسيب علامة الصح اللي بجوار أيفون واللي بجوار أندرويد. وبعد كده هضغط على جنريت. خلاص عمل لي جنريت لملف مضغوط. هبدأ أفك الملف المضغوط. ادي الملف هعمل له اكستراكت. وبعد كده هفتح الفولدر، الاقي ان هو هنا عمل لي فولدرين وايقونتين اللي شايفينهم قدامنا دلوقتي. اول فولدر ده خاص بالاندرويد وتاني فولدر ده خاص بالايفون. فهبدأ افتح الفولدر الخاص بالاندرويد، هلاقي فيه مجموعة من الفولدرات. هبدأ داخل المشروع بتاعي في اندرويد استوديو ابحث فين اماكن الفولدرات ديت، وبعد كده اعمل استبدال، يعني انسخ الفولدرات دي مكان الفولدرات الموجودة في مشروعي في اندرويد استوديو. فاعمل كوبي للكلام ده كده، وبعدين هبدأ داخل اندرويد استوديو هروح على اندرويد، وبعدين اروح على اب، وبعدين اس ار سي، وبعدين مين، وبعدين ريسورس، وبعدين عندي ظهرت الفولدرات اللي انا ببحث عنها اللي هم الخمس فولدرات دول. فهاجي على ريسورس كده اعمل كليك يمين، وبعدين اضغط على شو ان اكسبلورر، وبعدين هفتح من هنا ريسورس. عندي ادي الخمس فولدرات، هبدأ احذفهم. هعمل ديليت، وبعدين هعمل كليك يمين بيست عشان ينسخ لي الفولدرات الجديدة الخاصة بالأيقونة اللي احنا عملناها من خلال موقع app-icon.co. بس دلوقتي أول خطوة عملتها إن أنا خلاص استبدلت الأندرويد. خلاص هقفل الفولدر ده كده، وبعد كده هعمل الخطوة التانية، هفتح الملف أو الفولدر اللي أنا فكيته. كده أنا خلاص خلصت الجزء الخاص بالأندرويد. هبدأ أفتح الفولدر التاني الخاص بالاي او اس اللي هو اسمه asset.x. وبرضه هعمل نفس الخطوة، ارجع تاني لاندرويد ستوديو. حتى ممكن ناخد كوبي للفولدر ده دلوقتي عشان ما نرجعش تاني هنا. والمرة دي هروح على اي او اس، وبعدين اروح على رانر، وبعدين ادي الفولدر اللي احنا بنبحث عنه. هعمل كليك يمين وبعدين هعمل شو ان اكسبلورر، وادي الفولدر هنبدأ نفتحه كده ونحذف الفولدر ده ونعمل ديليت.
وبعدين نعمل كنترول في عشان ينسخ لي الفولدر الجديد اللي انا انشأته من خلال موقع appicon.co. كده خلاص انا استبدلت ايقونة الاندرويد وايقونة الايفون. هبدأ اجرب التطبيق مرة تانية على الايميليتور ونشوف هل شكل الايقونة هيتغير ولا لا. ادي شكل الايقونة قبل التغيير. خلينا نجرب دلوقتي نعمل رن. وننتظر لحد ما يحمل التطبيق على الايميليتور عشان نتأكد ان تم تغيير ايقونة التطبيق. ادي التطبيق حمل مرة تانية معايا. لو جينا نزلنا التطبيق كده دلوقتي ادي شكل الايقونة اتغير لشكل الكالكوليتور او الايقونة الجديدة اللي احنا اخترناها. اعتقد دي ابسط واسهل طريقة لتغيير ايقونة التطبيق. وزي ما قلنا خلي بالك وانت بتخرج او بتصدر التطبيق او اي اجراء خاص باصدار التطبيق انت بتتعامل مع تطبيقين، تطبيق اندرويد وتطبيق ايفون. بكده نكون وصلنا لنهاية فيديو النهاردة، وفي النهاية نأمل دعم القناة بلايك وشير واشتراك في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.